دونات منزلية ابتداء من درهم ونص الحبه. اخوان، تواصلت معنا الاخت فاطمة واللي صراحة c'est rare باش تلقى بحال هاد المشاريع هادو، وبالرغم من الاعاقة ديالها اضطرات انها دير المشروع ديالها من الدار. واللي زوين في هذا الشيء هو الاثمنه اللي كدير وحتى التوصيل. كنشكر السي كمال، تواصلت معاه في التليفون ما قالش لي لا. شكرا لهاد الشباب اللي كيقدروا يوصلوا صوتنا للناس ويقدروا يوصلوا ال projet ديالي، اللي باش ال projet ديالي بسيط اللي هو بيع ديال الدونات وباثمنه اكثر من زوينه. دونات منزلية ابتداء من درهم ونص الحبه، كاينين des packs وكاينين اثمنه مناسبة لكم. les packs ابتداء من 15 درهم، 40 درهم، 30 درهم بالاشكال والانواع، وكما كاينين les gaufres وكاينين les cakes. مرحبا بناس المحمديه، كندير التوصيل حتى لباب الدار. كاينين les donuts بالسكر ودونات بلا سكر. الف مرحبا بطلباتكم. وكاينين les donuts حتى للناس اللي ما تياكلوش الدقيق، الف مرحبا بهم في مدينة المحمدية وباثمنه مناسبة ان شاء الله. les gaufres ابتداء من 5 دراهم و les cakes ابتداء من درهم ونص، وكاين التوصيل حتى لباب الدار في مدينة المحمديه. وتبارك الله هادشي زوين الاخت فاطمه. الله يكبر بك. تبارك الله. كامل كنديروا des packs على حساب اختيار الناس، الاعياد، الميلاد، المناسبات، وتا اللي بغى اي اضافات ولا شي حاجة باختياره باختيار الانسان تنخدموا. الف مرحبا بناس المحمدية ونواحي المحمديه. بالنسبة اللي بغى يتواصل مع الاخت فاطمة في المحمديه، فان شاء الله غنطاقيو la page ديالها ونخليكم حتى نمره التليفون. الناس اللي عندها les anniversaires، شي حاجة consommation ديال الدار، وحتى التوصيل راه كاين والاثمنه جد مناسبه. شكرا لك اخت فاطمه.